السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم عند ريتا ديزاين في هذا لا نوفيل كويزين بوزي سور بوزنيقه. بعدا كنشكركم على الاعجاب ديالكم للقناه ديالنا سور يوتيوب اي لاباج ديالنا فيسبوك، وكنشكركم على التعاليق ديالكم اللي كنحاولوا اننا ناخذهم بعين الاعتبار. هاد لا كويزين كيف ما كتشوفوا الكليان مسيو سعيد اتصل بنا عن طريق لاشين ديالنا في اليوتيوب في مدينه بوزنيقه. خدمنا له هاد لا كونسيبسيون هادي سولون لي على حساب المتطلبات ديالو اللي كان باغي. كيف ما كتشوفوا هاد لا كويزين هادي خدمناها بدي فاصاد اون كولور غري لايت épaisseur 19 mm. Le plan de travail utilisé في la cuisine هادي c'est un plan de travail en silicone blanc. بدينا هاد لا كويزين هادي كيف ما كتشوفوا بواحد الصندوق ان كيسون اللي درنا فيه une poubelle double bac à frein. Les charnières utilisées في la cuisine كيف ما كتشوفوا c'est des charnières à frein. درنا هنايا un évier de bac ديال l'Italie avec un mitigeur douchette اللي فيه double fonction soit رشاشة soit robinet عادي. L'évier utilisé في la cuisine هادي c'est un évier de bac en inox. لتحت ديال l'évier درنا un protège évier اللي درناه في ان كيسون ديال 1m20. جينا هنايا ودرنا دي كاسرولي. الحاجه اللي نبغي نقول لكم سي كو لي كاسرولي كيغليو لا كويزين دو فيت الا كان البودجي ديالكم قليل ما كديروش بزاف ديال لي كاسرولي كيف ما في هاد الكوزينه هادي. هنايا درنا لاف فيسيل انكاسترابل د لا مارك بوش. الا شفتوا لاف فيسيل جات شويه مدفوعه على البلان دو ترافاي فيو كيلي ان بلون ان بروبليم ديال لا بلومبوري اللي ان شاء الله البلومبي غيجي وغينقص من هذوك الجعابي ديالو باش تجي لا ماشين ديال لاف فيسيل. هنايا درنا ان كيسون كوان اللي درنا فيه اجي ولدي من هنا اللي درنا فيه فلايمون. Pour la première fois كنديروا الفلايمون avec un système de porte. جينا هنايا في هذا لو كوان درنا بورت بوتاي اغاز باش ما تبقاوش تعذبوا في البوطه وهذاك الشيء. هذا حامل ديال لا بوتاي اغاز. جينا هنا ودرنا دي بورت ايبيس. اجا ولدي من لو كوان باش تشد مزيان. درنا ان امبلاسمون ديال لا بلاك اغاز. تحت منها درنا دي تيغوار افيك رانج كوفير كولور غريز حتى هما افران. ان تيغوار افران اي ان كاسرولي. كيف ما كتشوفوا دابا احنا غادي نطلعوا فوق من هذا لو كاسرولي. ها هو كتشوفوا الصلابه ديالو المتانه ديالو راه ما تينزل ما والو اي لي افران. درنا هنايا دي كيسون 1 متر. نورمالمون 1 متر راه الفلاش. ها نتوما غتشوفوا على ود لو بوا ها هو واقفين فوقو. كيمكننا اننا نسدوه فاسيلمون غيشد بلاصتو. هنايا درنا عاوتاني ان كاسفوليي افران. جينا في لو كوان اي اون امي هاد لو سيستيم هذا ديال لو كوان افيك هاد لا بار اللي كنسميوها بارينكو. هاد لا بارينكو il permet انها كتجمع لك لي دو بورت كيكونوا ساهلين وكيمكن لك تستغل لو كوان ديالك كامل. هنايا درنا كولون اللي غيكون فيها الفوق ميكرووند. درنا لتحت ديالها بلاصه ديال التموين. جينا هنايا الفوق ودرنا ديال اون اوتر تاهي ديال التموين الفوق. هنايا خلينا بلاصه ديال الشوف ديال الفريغو ديال 91 سنتيم اللي خلينا لها 94. خلينا لها ليسباس ملي كتهوى الثلاجه بالفوق اي من لي دو كوتي. فوق منها درنا ان سور فريغو كبير الا كانت عندكم شي حاجه كبيره. كيف ما كتشوفوا هنايا ما بقيناش كنستعملوا هذا لو سيستيم كيلصق مع الباب فيكو لا كان لو بوا ولا هذا
هاد لو رونجمون ديال لا كولون ولينا كنديرو ابار، صادير يمكن لكم تجروه ديروا فيه التموين اللي محتاجينيتو ومن بعد كنرجعوه فاسيلمون. في لي كيسون او الى لاحظتوا راه درنا دي كيسون او اللي فيهم 1 متر د لا هوتور بلوس كو 1 متر 1 متر 10. درنا ان كيسون ديال لو كوان اللي فيه اون بورت ديال 40. هنايا درنا كيسون اخر صغير كوم اون نيش. هنا درنا ان كيسون اللي فيه 2 ايطاجير وفوق منهم كيف ما كتشوفوا درنا دي كيسون افيك دي بيستون ا غاز اللي كيطلعوا. هادو كاملين اللي كتشوفوا لي كيسون اللي كاينين الفوق كاملين بهم كيطلعوا بحال هاد لو سيستيم اللي شفتوا دابا. هنايا درنا دي بورت صابلي اللي جاو حادين لا سور اوت. سور اوت كيف ما كتشوفوا هنايا راه بقات كبيره. هنا درنا اون ايطاجير 2 ايطاجير في هذا لو كيسون هذا. هنا درنا ان دوزيام كيسون ديال لو كوان. هنا درنا دي بورت فيتري في هذا لو كوتي هذا درنا بورت فيتري من هنايا اي بورت فيتري في لوتر كوتي. هنا درنا عاوتاني ان كيسون ديال 90 افيك 2 ايطاجير. ديما لي شارنيير كيف ما كتشوفوا افران. لا دوري دو في ديالهم عندك 5 ans pour les charnières وكيكونوا دي ريغلاج بار لا سويت. وهنا درنا بورت صابلي توجور افيك دي شارنيير افران. كنتمناو ان هاد لا كويزين هادي تكون عجباتكم، وإلا كانوا عندكم دي دوموند نيزيتي با نو كونتاكتي وما تنساوش ديروا الاعجاب ديالكم والاشتراك ديالكم في القناه ديالنا. حنا لاحظنا الان بانه عندنا بزاف ديال المتتبعين من المغرب اللي كيتصلوا بينا، ما كيمكنناش نلبيو الطلبات ديال الناس كاملين اللي بعاد، ما يمكننا نصايبوا لكم لي كونسيبسيون في اي بلاصه كنتو في المغرب ولا في اي بلاصه كنتو في العالم. الحمد لله كيتصلوا بينا الان الناس من فرنسا، من الايطالي، من السنغال. on reçoit beaucoup de demandes de Sénégal. وكنتمناو انه الا كانوا عندكم دي كوموند نيزيتي با نو كونتاكتي. وما تنساوش الا كان عندكم اي استفسارات او تساؤلات ما تنساوش انكم تخليو التعليق ديالكم. شكرا.